عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيانه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. المهم انا اليوم فرحانة بزاف وبغيت نشارك معكم الفرحة ديالي. الحمد لله بفضلكم وفضل الله واختي بشرى، تحية ليها كبيرة من هذا الفيديو. اختي شكرا بزاف وكنبغيك بزاف، وكاع الناس اللي تعاونوا معايا شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، تحية لكم كاملين. المهم الحمد لله انا وصلني اليوم الدواء ديال بنتي، وصلني ال colis، عيطوا لي صحاب l'agence قالوا لي راه وصلك واحد ال colis. المهم داك ال colis اللي دايرة ليا فيه اختي بشرى الدواء ديال بنتي، انا غادا ان شاء الله دابا نجيبو. بغيت ن partager معكم هذا الفيديو وهاد الفرحة ديالي، والله فرحانة بزاف. ان شاء الله يا ربي تجيب الشفاء لبنتي وتشافي جميع المسلمين اجمعين يا ربي. وشكرا اختي بشرى، وشكرا اختي ساره، وشكرا لكاع الناس، كاع الناس اختي شاهيناز، كاع الناس اللي تعاونوا معايا، شكرا لكم بزاف وما عمرني غنسى لكم خيركم وحق الله العظيم. المهم نخليكم دابا، انا غادا نشد طاكسي دابا باش نمشي، غنمشي انا وولادي، حيت انا عارفه سلطان، خالتي قالت لي خلي معايا سلطان وسيري، انا عارفه سلطان ما غاديش يسكت، داكشي علاش غنديه معايا. ها غزال. المهم بقاو معايا غن partager معكم هذا الفيديو، ما تنساوش اختكم من les likes، وشكرا لكم بزاف. partager معكم ال colis شنو فيها، وغن partager معكم كلشي ان شاء الله، بقاو معايا. سلطان سلطان يلا ماما نمشي. المهم الخوت ها انا ركبت دابا في الطاكسي، غادا انا ووليداتي. ها غزوله عرفتي بغي نمشي غير للبال نشري كاسكيطات، شوف بغيتي باقا ما جابتهاش الوقت، كاسكيطه غير ديال بنت خويا كبيرة عليها. سلطان مامي. المهم حنا دابا غادي نشادين الطريق، انا اول مرة غادي نمشي ناخذها، هي كانت déjà كتصيفط لينا ولكن كانت مسكينه كتصيفط غير في سميت، المهم سميت بات ولادي كانت كتصيفط فيها، هو اللي كان كيمشي يجيب الصيكان. وحنا غاديين دابا. خوت انا ما عرفتش هاد القران اللي خدام دابا في الطاكسي واش copyright ولا ماشي copyright، ولكن انا غندير فيديو واللي ليها ما قدرتش نقول من الطاكسي نقص، اصلا ما جاتش نقول ليه نقص القران. كلام الله جميل يريح القلب وحق الله. حنا دابا شادين الطريق غادي. المهم حنا وصلنا دابا l'agence. طيح لي التليفون السلطان. المهم الخوت انا دابا خديت ال sac ديالي، الله يرحم الوالدين شكرا بزاف، والله ما قادراش نعبر على الفرحة ديالي حيت فرحانة بزاف. ان شاء الله يا ربي يعني يجيب الشفاء على ايد هذا الدواء. وشكرا بزاف اختي بشرى، تحية لك كبيرة، وشكرا شكرا شكرا لك بزاف، وشكرا لكاع الناس اللي تعاونوا معايا واللي ما قلت سميتها تسمح لي راه نسيت. وانا دابا باقا الطاكسي مسكين الله يرحم ليه الوالدين، تا هو مسكين شاف معايا وليداتي غادي يتغدى، قال لي ما قدرتش نقول لك لا، ومسكين وصلني وبقى كيتسناني، قال لي غتسخسخي مع الوليدات، بقى كيتسناني مسكين حتى خديت المسائل ديالي وعاد دابا غادي مرجعني. المهم بقاو معايا نوصل للدار ونشارك معاكم هذاك الشيء. المهم الخوت ها حنا دابا وصلنا للدار، مسكين واحد الدري مسكين عطيتو ال sac داه ليا للدار، انا غندخل غن partager معاكم شنو كاين في ال sac، بقاو معايا الخوت. المهم الخوت دابا وصلت اللقطة الحاسمة، انا قلت لكم غن partager معاكم كلشي، انا غنحلو قدامكم، بقاو معايا. شكرا بزاف. فرحان معايا الخوت غنحلو معاكم. المهم الخوت انا راه قبيلة بديت الفيديو ولقيت فيديو ماشي هو هذاك، بنت خالتي ما عرفتش تصورني، مسحت. المهم بديت من الاول، انا مسحت الفيديو حيت ما كنعرفش نمونطي، انا غادي نعاود معاكم من الاول شنو لقيت. صح المهم كاينه هاد العلبة اللي. تسكت. هاد اللعيبة اللي كديري فيها شي حوايج الا كنتي غادا خارجه شي بلاصة ولا شي حاجة كتهزها بحال هكا. المهم sachet. كاينين هاد الحويجات دياولي، هذه واحد الحويجه. شكرا بزاف الحبيبة ديالي. هذا كيشكر كيجي بحال هكا. هادشي اللي لقيت فاش ملي كنت كنصور. سكت راني. هذا cornflakes ديال الوليدات، شكرا بزاف. قولها شكرا. شكرا. هذا زيت الصراحة بوشرا حبيبه ديالي، انا اللي كنت كاتبه الفيديو والله. المهم لقيت هاد اللعيبة واو، هذه كيدار فيها الخبز باش كيتحمر الخبز وكيطلع سنة ديال الضو غزاله. شكرا. المهم انا قالت لي سكت لي باش ما تبانش ماما. هنايا قالت لي هي في التليفون، قالت لي راه برزتوني ما خليتونيش نصور. سيري سيري. قالت لي هي الدواء دخلي لهم شوية. قالت لي الدواء راه معزول ديال غازال، ديال غازال راه معزول، ما تحليش تعيطي ليا انا، خصني دابا نعيط ليها هو الاول عاد نكمل معاكم حتى توريني الدواء ديال غازال ونكمل معاكم. المهم كاين هنا شي حاجة فنين واو magnifique، كاين الشكلاط، كاين الفانيد، كاين هاد القريعه ديال الماء ديالي كنت خارجه شي بلاصة معمرها بالماء. المهم بقاو معايا الخوت، بقاو معايا. المهم الخوت كاين هاد السبرديله ديال السلطان، واخا كبيرة ولكن ماشي مشكل، غادي يكبر فيها مازال. ها هي غزاله. شكرا. كاين هاد الكسيوه ديالي في slip ماشي كسيوه، واو زمان. كاين ثاني ها هو، كاين الشكلاط، كاين هادو ديال الكيكه، هذا كاكاو ديال الكيكه، كاين الشكلاط ابيض، شكلاط كحل. شكرا بزاف ديالي. كاين طاحنة هذا ديمو مسكينه الحبيبة ديالي مصيفطه ليا حتى ال chargeur. واو كبيده ديالي بزاف. شحال اللي كنت جبت ليها ال chargeur كيتهرسوا ليا هادو الفرشيطات والمعالق. كنا مثلا غادي للبحر ولا شي حاجة بلا ما تحتاج تدي معاك الماعن ديال هذا ديال الماعن ثاني. هادو دخلي ما تبانيش الان جلسي. هذا الزبيب، هادو الخمارات ديال الحلوى. المهم هذا الشمع ديال l'anniversaire، الشمع ديال العيد ميلاد، قراعي كيدار زيت العود، الشوكولاط ها هو عاوتاني، هذا كاكاو، وهذا عاوتاني خميره. شوف moule ديال الحلوى، هادشي كامل ديال الحلوى، الشوكولاط. عرفتي مع الصهد هاد الشوكولاط كامل دار، كامل هادشي دار، كاين شي مشكل. هذا اوريو بيمو، هذا الحليب، هذا العسل وقيله. شكرا بزاف، شكرا بزاف. شوف السلطان فرح. هذه قرعه ديال السلطان. واو. المهم بقاو معايا الخوت، انا غنعيط لها باش تقول لي الدواء ونعاود. المهم الخوت دابا انا عيطت للسيدة، تواصلت معاها وراتني داكشي ديال بنتي. المهم راه معزول في ميكاب بوحدو. شوف واحد الصبيبيط ديال الغزوله السبرديله، اوه c'est magnifique. هنايا هذه هي الدواء، هذا هو الدواء ديال بنتي. يا ربي تشافي لي بنوتي، تشافي جميع المسلمين اجمعين. هنا غادي نعومها، قالت لي غتعوميها بالزيت ديال اللوز والماء، في شوية زيت اللوز وغدهني لها بها. المهم بلاتي نحل الميكا. هذه هي اللي قالت لي فيها داكشي ديال غازل. لقيت هادو واو، عرفتي هادو الله يرحم ليها الوالدين مسكينه. هادو دابا انا مع كنردع، ملي كيعطفوا ليا كيبقى الحليب دايز كيفزق ليا حوايجي كاملين. صيفطات ليا مسكينه هادو كيداروا باش سكوت رابي، كيداروا بحال هكا باش ولا من حله نضيعها. المهم راه كتحل وكتحط هنايا كتلصق باش الحليب لا داز، هي كتبقى تشرب هذاك الحليب. صيفطات ليا جوج منها، ها هو. la couche بامبرز صيفطات ليا جوج، ها هما. وهذا Doliprane ديال السخانه ديال بنتي. هذا المهم داكشي ديال بنتي غنبقى جامعه في الميكه ديالو باش ما يتخلطش ليا، وغنكمل معاكم. شوف هذا ديالي. talon يا اختي talon. المهم هذا ديالي انا ما كنعرفش نمشي بال talon. المهم هذه الفرده ديالو كما قلت لكم. هذه واحد القريعه انا بغيت نمشي شي بلاصة، وهذه ديال السلطة، هذه ديالي وهذه ديال السلطة. الهريسه طلعت على الهريسه الجباليه. هذه الهريسه انا ما كناكلش الهريسه، المهم كياكلوها الدار. ها هي هريسه تحطات لي منها بزاف. ماشي هذه شوفوا شحال من وحده. شوف واش المهم صيفطات لي مسكينه هاد العلاقات، وهادو ديال الحديد وهادو ديال البلاستيك. قولي لي المهم هاد القرعة ديال الماء كلينيكس و Doliprane لينا حنايا الكبار. شو ولدي فرتك هادشي كامل. هنايا كاين شي حوايج ديال العيال ما غاديش نوريهم لكم. المهم هذا Doliprane خنيشات. ماما هادي ماما سكوت غندير فيديو. هادي ديال الطياب البوماده. ما عرفتش شنو هو، خصني نسولها. هادي تاهي بوماده ولكن ما عرفتش ديالها كريم. وقال ديال بنتي تا هو سلطان وسلطان. هذا ديال المعدة خطير، ديال المعدة معروف، هذا في المغرب معروف. Doliprane عاوتاني. هذا البوربو طالع ديال بنتي. هذا ديال فقر الدم وراتو لي هذاك النهار في ابل فيديو. وهذا ديال بنتي وحده، هتجيب لي وحده. هذا الزبيب، هذا دوك القراعي ديال زيت العود. هذا لوده هتجيب لي وحده لوده. المهم هذا كاكاو كما وريتكم قبيلة وصافي. هذا الشوكولات، هادشي ديال الحلوى، الشمع ديال l'anniversaire. شتت ليا ولا ماشي انا تجي، ماشي انا تجي ماما، ماشي انا تجي. عرفت صافي. المهم هادو هما الحويجات اللي جاوني في هاد ال sac. شكرا بزاف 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 اختي بشرى، الله يرحم لك الوالدين. وشكرا لكاع الناس اللي عاونوني، وشكرا لكاع الناس اللي تعاطفوا معايا وبقيت فيهم وداروني بنتهم. غتسكت خليني ندوي ماما. شكرا لكم، برزتني عرفتي شنو طير ليا راسي. المهم شكرا لكم بزاف، وشكرا اختي بشرى، وتحية لك كبيرة، وشكرا لكاع الناس اللي تعاونوا معايا، شكرا لكم بزاف. وكيف ما فرحتيني الله يفرحك، وكيف ما فرحتي هاد الوليدات الله يفرحك ويفرح لك بنيتك ان شاء الله، والله يخليها لك ويخلي لك وليداتك وتشوفيهم كيف ما بغيتي. انا فرحانة بزاف في هادشي كامل، قسما بالله هي الدواء ديال بنتي ان شاء الله غادي تشافى ليا. تهلاو في راسكم، وكنبغيكم بزاف بزاف، وكانت معكم زينب ام سلطان، وما تنساونيش باللي like والتعاليق ديالكم الزوينين. تهلاو في راسكم، السلام عليكم.